السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقه جديده من اجي طرف. في الحلقه اللي فات هضرنا على علاء بن عبد الله اللي سمينا عليه شراره المقاومه المغربيه، اللي بسببه نخرطوا الالاف ديال المغاربه في المقاومه. وبطبيعه الحال في هذه الحلقه ايضا غنهضروا على مقاوم ومناضل مغربي في زمن الحمايه الفرنسيه ايضا، وهو من اشهر مناضلي المقاومه المغربيه المسلحه، وانما كتعتبر رمز لهذا النوع من المقاومه. هذا السيد كان هو المهندس المدبر لجل العمليات اللي قامت بها المقاومة في الدار البيضاء منذ عام 1952، وكان مسؤول عن 7 خلايا سرية في الدار البيضاء وفي بزاف ديال المدن المغربية. وأشهر عملية قام بها هي عملية المارشي سنترال في الدار البيضاء. هذا السيد اشترى بالسم باش تبقى أسرار المقاومة وأسماء المناضلين الرفاق ديالو في مرأى البوليس الفرنسي. أكيد عرفتوه، رحبوا معايا بالشهيد محمد الزقطوني. تزاد سنة 1927 بدرب السوينية في المدينة القديمة بالدار البيضاء. الوالدة ديالو كانت خدوج من دريس من عائلة عريقة في مدينة فاس، والأب ديالو كان مقدم ديال زاوية الحمدوشية وفيها تعلم الزرقطوني الكتابة والقراءة، ثم التحق بالمدرسة العبدلاوية وهي مدرسة التعليم الحديث. وبين 15 و 16 من العمر ديالو قرر انه بغى يحقق استقراره المالي ودخل عالم الشغل، مما ادى انفصاله عن الدراسه. ولكن واخا هكاك ما توقفش عن الدراسه والتعلم، واستطاع بالقدره ديالو وبالوسائل المتاحه انه يوسع دائرته المعرفيه، حيث كان كيطالع المصادر والمراجع الغربيه باللغه الفرنسيه، خصوصا اللي عندها بعد سياسي، وكان كيقرا المطبوعات المشرقيه باللغه العربيه. وقدر انه يكون راسه معرفيا وفكريا على المستويات المغاربيه والعربيه والعالميه، وتفتق الوعي ديالو السياسي في ظروف تسمت بنهايه الحرب العالميه الثانيه وبدايه موج الحركات التحرريه في العالم المستعمر، سواء في اسيا وفي امريكا اللاتينيه وفي افريقيا. وايضا في هذه الفتره المبكره من العمر ديالو غيبدا احتكاكه بالعمل الوطني من خلال الانخراط ديالو في حزب الاستقلال. وهذا الانخراط المبكر في الحركه الوطنيه والشخصيه ديالو المتميزه غتخليه يبرز في شبيبه حزب الاستقلال بالمدينه القديمه بالدار البيضاء، وهنا غيبدا المشوار ديالو النضالي. في ابريل عام 1947 قرر السلطان محمد الخامس انه يقوم بزياره لمدينه طنجه، وكتكمن رمزيه هذه الزياره في وحده التراب الوطني من خلال الربط بين شمال وجنوب المغرب. بالتصدي لهذا المشروع اختلقت فرنسا ما يعرف باحداث 1947 ولا بضربه سانيكال الدمويه. الامر ما فيه على حسب ما تيقول احد المؤرخين ان القوات الفرنسيه قامت باختطاف قائد المجموعه السنغاليه في المجندين تاع فرنسا، وقامت بقتله وقامت بقطع الجهاز التناسلي ديالو ورمات وحده التكنه العسكريه، ما اثار غضب المجموعه السنغاليه، ونزلوا في احد الاحياء بالدار البيضاء وقاموا باطلاق النار عشوائيا. وهذه العمليه اودت تقريبا بحياه 2000 مغربي. وهذه الجريمه حركت محمد الزرقطوني والرفاق ديالو، وبداو كيقتنعوا ان حل مع المستعمر ماشي حل سياسي، وانما هو حل عنيف، اي مواجهه العنف بالعنف. وكانت سنة 1947 محطة رئيسية في تحول الزرقطوني من راجل كيهتم بالسياسة إلى شخص آخر كيهتم بالفداء بالعمل المسلح. وبالذكاء ديالو قدر محمد الزرقطوني انه يصيفط رساله للملك محمد الخامس باش يعرف الراي ديالو حول انطلاق المقاومه المسلحه عند الضروره. وجاء الرد ديال السلطان السريع عن طريق مبعوث خاص ابلغ الزرقطوني والزملاء ديالو مسانده السلطان وتأييده، كما انه وصفت لهم مبلغ مالي معين كمساعده منه للمقاومه المسلحه. وبهذه المساعده الملكيه اسس محمد الزرقطوني سنه 1948 خليه القانون المحروق بالدار البيضاء، وكتعتبر هذه الخليه اولى الخطوات ديالو على ضرب النضال. وغيولي مسؤول عن 7 خلايا سريه في المدينه القديمه بالدار البيضاء. وفي نفس السنه غيحصل على اول مسدس ليه هو الاصدقاء ديالو. وفي عيد العرس لسنه 1952 نظم الزرقطوني حفل في الدار البيضاء رفع فيه العلم المغربي الى جانب رايه نشر دوله عربيه. الزرقطوني بالذكاء ديالو قدر انه يستقطب وفد صحفي اجنبي من امريكا اللاتينيه لحضور هذا الحفل هذا، وبالتالي اصبح الاحتفالات الدار البيضاء صدى عربي ودولي. وملي وصل الخبر للقوى الفرنسيه حاولت انها تحصر هذا الحفل لمراقبه هذا الوفد، ولكن الزرقطوني قدر انه يخرج هذا الوفد هذا من باب خلفي دون ان يشعر احد، يعني انه كان مستعد لكل شيء. والغريب في الامر انه ملي فرض القوى الفرنسيه انها تنزل تلك الرايات كان انزال كل رايه مصحوب بزغاريد بعض النسوه، يعني ان في ذيك اللحظه حتى الهزيمه تحولت لانتصار.
فرنسا التقطت هذا الامر وقالت هذا تطور غير مسبوق في عمل الحركه الوطنيه، وعرفت ان الزرقطوني هو المدبر لهذا الحفل ولا مبحوث عنه، ودخل في السريه من 18 نوفمبر 1952 حتى 18 يونيو 1954 فاش تم القبض عليه. ومن النهار الاول ديال السريه تفرض على الزرقطوني انه يغير العنوان ديالو من المدينه القديمه لدرب السلطان، وكتعتبر الزرقطوني هو المهندس المدبر لجل العمليات اللي قامت بها المقاومه في الدار البيضاء منذ عام 1952. وكانت المرحله الاولى ديال هذه العمليات كتمركز حول حرق الحافلات ومخازن السلع وكذا المحاصيل الفلاحيه القريبه من المدن، وتبعتها مرحله تصفيه الخونه عيون واذان الاستعمار. ومن بين العمليات اللي قام بها الزرقطوني براسو هي عمليه نسف تمثال اليوطي، وكتكمل الاهميه ديالها في الرمزيه السياسيه، ولكن للاسف ما كانتش الظروف مواتيه في ديك الليله. بعد نفي السلطان محمد الخامس في 20 أغسطس 1953 أصبح الأمر عند الزرقطوني واضح، وأصبحت نقطة العمل الفدائي والعمل المسلح لا رجعة فيها. ومن بعد جات العمليات اللي هي أكثر تنظيم وموجعة للاستعمار الفرنسي، واللي هي عملية المارشي سنترال في 25 دجنبر 1953 يوم إحياء أعياد الميلاد. والسبب في اختيار هذا التاريخ بالضبط اللي هو 25 دجنبر يوم إحياء أعياد الميلاد هو أن يوم نفات القوى الفرنسية محمد الخامس في 20 أغسطس كان ديك الساعات يوم عيد الأضحى، يعني أنتم اخترتم عيدا دينيا ونحن أيضا سنختار عيدا دينيا لكم. والعملية الثانية هي عملية القطار الرابط بين الدار البيضاء والجزائر العاصمة، حيث ستوضع القنبلة في الدار البيضاء بتخطيط من الشهيد الزرقطوني، حيث تحطت القنبلة الأولى في مرحاض الدرجة الأولى، القنبلة الثانية في مرحاض الدرجة الثانية، وكانت كلها مليئة بالجنود الفرنسيين كانوا في عطلة الميلاد، وانفجرت بعد الخروج من النفق بين الرباط وسلا. وكان تنظيم هذه العملية تنظيم محكم، وكانت قوات المقاومة كلها كتجمع عند الزرقطوني، فهو اللي كان كيقوم بالتنسيق والتنظيم والضبط والإشراف المباشر على العمليات من النقاشات الأولى إلى ساعة التنفيذ. فهو مهندس العمليات ومهندس تحصيل وتوزيع الأسلحة، وكان كيعتمد في تهريب الأسلحة من الشمال على عبد القادر الشتوكي، فهو اللي كان بمثابة صلة وصل بين الشهيد وباقي الوطنيين في شمال المغرب. وكان عبد القادر الشتوكي مقاوم رهيب، وكان سائق تاكسي، وكان كيجي من طنجة للدار البيضاء محملا بالأسلحة. والغريب في الامر انه كان كيجي معاه الاجانب، وفي بعض المرات على حسب قوله انه كان كيمشي لمحطه القطار باش يجيب الاجانب، كان كيجيبهم فابور غير باش يكونوا بحال الباسبور تاعو باش ما يتفتش في الطريق. وبعد توالي نجاح العمليات الفدائيه ومع تكوين الخلايا الجديده للمقاومه المسلحه غيولي الشهيد عرضه للخطر، وعيا منه بهذا الخطر غيبدا يخطط للنهايه ديالو كما كان كيخطط للعمليات. وحبات السم اللي غيستعملها الشهيد قد استعملت من قبل من طرف مقاوم سميتو حسن الصغير، وكان الشهيد الزرقطوني شديد الافتخار بهذا المقاوم وبالوطنيه ديالو. الشهيد الزرقطوني تناول حبات السم لحظه الاعتقال ديالو، يعني قبل ما يخرج للشرطي، وهذه شهاده من الزوجه ديالو في السعديه العالمي. وملي وصلوا لدائره الامن المركزيه كان جوتا رحمه الله، هادشي كان يوم 18 يونيو 1954. هو كان عارف انه غيضمن بالموت ديالو استمرار المقاومه والاسرار ديالها، وغتكون في منأى عن قوه الامن الفرنسي. نهاية الزرقطوني ما كانتش نهاية أفكاره، بل مجموعة من المخططات اللي خطط لها كان على عاتق الأصدقاء ديالو أنهم يفقدوها. وبالضبط هادشي اللي طرا في 30 يونيو 1954، يعني بعد 12 يوم من الاستشهاد ديالو، الرفاق ديالو نفذوا عملية الدكتور إيميليرو، وهذه العملية كانت من تخطيط محمد الزرقطوني قبل استشهاده. في زيارة محمد الخامس للدار البيضاء وفي خطاب تاريخي على قبر الشهيد، قرر الملك محمد الخامس جعل يوم 18 يونيو لكي يصادف ذكر استشهاد محمد الزرقطوني يوما وطنيا للمقاومة. المهم الحلقة ديالنا وصلت للنهاية ديالها، ما تنساوش لايك شير سبسكرايب. السلام عليكم.